أهلا وسهلا بكم في قناتي هانور أرت. من سنة تقريبا عملت غرزة اخترعتها عندي على القناة. الغرزة دي اسمها بيراميد ستيتش 4 أو غرزة الهرم الرباعي. الغرزة ديت سألتوني كتير عنها، ايه سرها وفين الباترون بتاعها وازاي بتتعمل، وكتير منكم كان شايف ان هي صعبة. فالنهاردة هشرحها بالتفصيل بأسلوب مبسط وهرسم الباترون. لو مهتمين كملوا معايا الفيديو للآخر. مش هتكلم عن تقسيم الغرز دلوقتي، هشرح تقسيم الغرز بعد ما أشرح الغرزة نفسها. ملحوظة مهمة وأنا بشتغل الغرزة ديت إن عدد المربعات اللي هشتغل عليها الغرزة يكون رقم فردي، 11 أو 13 أو 15 أو 17 وهكذا. بلاش تكون الغرزة على 7 مربعات، لو 7 مربعات هيكون شكلها مش حلو. الأدوات اللي هستعملها معايا أهم حاجة خيط السلسلة أو خيط مكرمية البوليستر. سمك الخيط أو عرض الخيط 4 ملم، اللي يفضل إن هو يكون 3 ملي، بس أنا حاليا مش متوفر معايا دلوقتي. أهم خطوة في غرزة الهرم الرباعي هي تحديد طرف الخيط. لو مش بتعرفي تحددي طرف الخيط كويس جدا، ولو مش بتقدري تدخلي 4 خيوط في فراغ واحد أو في مربع واحد، ما تكمليش الفيديو. اتدربي على الخطوة دي الأول، بعد كده تعالي جربي تعملي الغرزة دي مع بعض. الجزء دوت من الفيديو مفهوش مونتاج علشان اوضح لك بالتفصيل ازاي بتحددي طرف الخيط بسرعة، ولازم ايدك تتحرك وانتي بتستعملي الولاعة علشان الخيط ما يسحش منك. هبدأ استعمل الخيط لونه فضي، اللون الفاتح، وانا استعملت الخيط الفضي لان هو كان اكتر مرونة من الخيط الاسود رغم ان الاتنين نفس النوع. دخلت طرف الخيط في أول مربع وهعد معاكم 13 مربع بالطول: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. عند المربع رقم 13 بسحب الخيط. افردي دايما الخيط حتى ولو مش هيبان، عودي ايدك دايما ان انتي تفردي الخيط. من اخر مربع سحبت منه الخيط هعد 13 مربع بالعرض: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. عند المربع رقم 13 بسحب الخيط. لاحظي معايا ان هنا عند العلامة ان انا لما سحبت الخيط سحبته فين؟ في نفس صف اللي فيه العلامة، وأعد 13 مربع في نفس صف العلامة واسحب الخيط بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. ارجع تاني لأول مربع ادخل فيه طرف الخيط وادخله في المربع اللي جنبيه، بحيث ان انا هعمل مربع من الخيط على 13 مربع بالطول وبالعرض، او 13 فراغ بالطول وبالعرض. ده شكل الخيط. عملت 3 خيوط، لسه الخط الرابع. هدخل طرف الخيط تاني في مربع الزاوية واسحب الخيط واسحبه من الزاوية التانية بالشكل ده، واسحب الخيط. وكده عندي مربع. المربع دوت بيتكون من 13 فراغ بالطول والعرض، وده شكله من الناحية التانية. ده شكل الخيط من الناحية التانية، وده طرف الخيط بيثبت معايا. اجيب الخيط لونه اسود واجي من عند المربع اللي بعد الزاوية على طول، شايفين تاني مربع تحت الخيط، واسحب طرف الخيط. ده المربع اللي في الزاوية. المربع اللي جنبيه هسحب الخيط وبشتغل تحت الخيط من الناحية التانية من تحت. نفس الخطوة بكررها واسحب الخيط وبفرده كويس. شايفين لازم يتفرد الخيط. طيب هاجي الناحية التانية من عند الزاوية من الناحية اليمين، من تاني مربع جنب الزاوية تحت الخيط، بسحب الخيط واطلع فوق تاني، اكرر نفس الخطوة من تاني مربع بعد الزاوية. كده انا عملت خطين متوازيين بالطول. الخطين متوازيين بالطول بالشكل ده. هاجي اعمل الخطوة دي بس بالعرض،
من تاني مربع جنب الزاوية بس بالعرض. هسحب طرف الخيط، شايفين ده تاني مربع بعد الزاوية. هسحب الخيط، دي زاوية المربع وده تاني فراغ بعد زاوية المربع. بسحب الخيط بدخله من الناحية التانية في نفس المكان بالظبط. تحت الخيط بسحب الخيط الأسود من تاني مربع بعد الزاوية. بسحب الخيط وافرده، وبعدين بكرر نفس الخطوة بالعرض من فوق المربع. نفس الخطوة من تاني مربع بعد الزاوية. بسحب طرف الخيط وباجي أعمله من هنا من الناحية التانية من تاني مربع بالعرض، وبسحب الخيط. فدلوقتي هيكون معايا خطين متوازيين بالعرض. يبقى أنا عملت خطين متوازيين بالطول، بعد كده عملت خطين متوازيين بالعرض. بشتغل من عند زوايا المربع وبفرد الخيط كويس كده. خلصت أول خطوة. هجيب الخيط الفضي وهاجي عند تالت مربع من عند الزاوية، أسحب الخيط واجي من فوق من تالت مربع أسحب الخيط وأعمل خط بالطول وأفرد الخيط. أجي من الناحية اليمين من تالت مربع بعد الزاوية، بسحب طرف الخيط واجي عند المربع التالت من ناحية الزاوية اللي فوق وبسحب الخيط. كده عملت خطين متوازيين بالطول. أرجع أعمل خطين متوازيين بالعرض بنفس الخطوات. بعد تالت مربع من الزاوية بالعرض واسحب الخيط من فوق ومن تحت. اتجاهي بيكون اتجاهي لجوه لقلب المربع أو للداخل مش لبره. بسحب الخيط بالعرض وبقى دلوقتي عندي خطين متوازيين بالعرض بالشكل ده. أجيب الخيط الأسود وأبدأ أشتغل من المربع الرابع من الزاوية. شايفين؟ أعد كده معاكم 1 2 3 4. ده المربع رقم 4 من الزاوية. وأسحب الخيط وأفرده. فرد الخيط بيدي جمال وشكل منظم جدا للغرز. من الناحية التانية برضو بسحب طرف الخيط من المربع رقم 4. هبدأ بقى كده أشتغل وأكرر الخطوة ديت بالعرض من المربع رقم 4 من عند الزاوية. بسحب الخيط من الناحية التانية في نفس المكان المقابل ليه، وبكرر نفس الخطوة ديت من الناحية التانية. كده أنا خلصت المربع رقم 4 من كل زاوية. أجيب خيط بلون مختلف وأبدأ أدخل في المربع رقم 5 من كل زاوية. أبدأ أستعمل اللون الفضي عند المربع رقم 5 من الزاوية وأعمل خط بالطول، ومن الناحية التانية بكرر الخطوة. أعمل خطين متوازيين بالطول وبعدين خطين متوازيين بالعرض عند المربع رقم 5 من الزاوية من كل ناحية. دلوقتي فاضل معايا آخر خطين بالطول عند المربع رقم 6 من الزاوية الشمال، وبعد كده المربع رقم 6 من الزاوية اليمين.
وبعد ما اخلص الخطين بالطول هعمل خطين بالعرض عند المربع رقم 6. كده انتهى اخر خطين في الغرزة بالعرض. نلاحظ ان انا فاضل معايا مربع واحد بس، وعلشان كده هو ده سبب ان الغرزة تكون على رقم فردي. زي ما قلت في الاول ان انتي لازم تختاري عدد المربعات يكون فردي، 11 13 15 او 17 او 19 وهكذا. ليه؟ علشان يتبقى معاكي في النهاية خط واحد يعمل علامة بلس او علامة زائد، يقفل الهرم بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي ويخلي الغرزة مظبوطة. لو عملتي رقم زوجي 12 او 14 هتطلع معاكي مش صح والغرزة هتبوظ منك. كده انا قفلتها. فاضل ان انا اخيط طرفين الخيط اللي في النص. بستعمل خيط شفاف، المقاس الخيط وضحته على الشاشة، والخيط دوت مساعد جدا في شغل الشنط لو ما لقيتيش نفس درجة لون الخيط. بسحب الإبرة من تحت وتبعد عن الخيوط التانية، هتركز بس على الخيطين اللي في النص. أعدي الإبرة وتدخل بالعرض، شايفة الإبرة هتدخل فين؟ بالعرض في الخيط، واسحبها من الناحية التانية وتنزل تاني. وهي نازلة الإبرة من الناحية التانية ما تاخدش معاها الخيط الأسود، ما تاخدش معاها أي خيط تاني، بس أنا بخيط الخيطين دول مع بعض. خلي بالك ما تخيطيش أي خيط تاني معاهم، أنا عايزة الاتنين دول يثبتوا ويقفلوا الغرزة. دلوقتي أنا بكرر الخياطة علشان بس أأكد الغرزة ما تفكش، وأركز كويس قوي إن الإبرة ما تدخلش في الخيوط التانية. انا بس بخيط الخيطين اللي هما على شكل بلس او علامة زائد، بخيطهم مع بعض علشان يقفلوا الغرزة بالشكل ده. ده شكل الغرزة بعد ما خلصت. شكلها جميل جدا، عبارة عن هرم متقسم ل4 مثلثات بالشكل ده. طيب هوضح معاكم النمط، هرسمه بالتفصيل واحدة واحدة. هتشوفي صورة النمط بالتدريج، وعلشان تفهمي النمط لازم تتفرجي على ازاي هو بيترسم من البداية. حددت 13 مربع بالعرض وبالطول، ومن كل من 4 أوجه المربع. والأرقام دي هبدأ فيها أول خيط. الخيط دوت بسحبه من المربعات الموجودة في الأطراف. يعني أنا سحبت الخيط من المربع رقم 1 للمربع رقم 13 بالطول، سحبته بالشكل ده. من الناحية التانية برضو بسحب الخيط من المربع رقم 1 لغاية المربع رقم 13. ده كان الخيط الأساسي، ده كده يعني بداية أساس الغرزة. هنا جيت بالعرض عملت نفس الخطوة، سحبت الخيط من المربع رقم 13 بالعرض، ومن تحت برضو سحبت الخيط من المربع رقم 1 للمربع رقم 13. ده كده الأساس اللي هعمل عليه الهرم. بشتغل جوه جوه المربعات المرقمة. اجيب المسطرة وابدأ بقى اشتغل من الزوايا. من المربع رقم 12 هاجي اسحب الخيط بالطول. من الناحية التانية من المربع رقم 2 والمربع رقم 12 هوصل الخيطين مع بعض. كده عملت خطين متوازيين بالطول من زوايا المربع. ابدأ اعمل بقى خطين بالعرض من المربع رقم 2 والمربع رقم 12 بالشكل ده. هسحب
الخيط من المربعين دول. اجي من تحت نفس الخطوة، المربع رقم 2 والمربع رقم 12، هسحب الخيط بالعرض. كرر بقى مرة تانية بالطول. ده كده مربع 2 من بعد الزاوية، والمربع 12 من بعد الزاوية، وهكذا. اجي بقى بالطول عند المربع رقم 11 والمربع رقم 3، بوصلهم مع بعض. ومن الناحية التانية برضو المربع رقم 3 و11 بوصلهم مع بعض بالعرض. رقم 3 ورقم 11 نفس أرقام المربعات بالطول ونفس أرقام المربعات بالعرض، يبقى هي خطوط متوازية بالطول ثم خطوط متوازية بالعرض. هشتغل دلوقتي في المربع رقم كام؟ 4 و10. ومن الناحية التانية المربع رقم 4 و10 بالطول. اجي بالعرض نفس الأرقام، هسحب الخيط من المربع رقم 4 والمربع رقم 10، وهنا برضو المربع رقم 4 والمربع رقم 10. بعد كده المربع رقم 5 و9. أنا لما شرحت على البلاستيك كنت بقول الأرقام الصغيرة، كنت بقول رقم 1 و2 و3 و4 و5. ترتيب الأرقام هنا مختلف علشان أنا بوضح عدد المربعات من كل اتجاه. وصلت للمربع رقم 5 و9 بالعرض من الناحيتين، 5 و9 من الناحية التانية. اتجاهاتي بتكون من زاوية المربع لقلب المربع. دلوقتي وصلت للمربع رقم 6 و8 بالطول، ومن الناحية التانية 6 و8 بالطول، وبعدين 6 و8 بالعرض. من الرقم اللي متبقي معايا، اتبقى معايا رقم 7 من كل ناحية، 7 وهنا 7 وهنا 7. لو لخبطت الأرقام برضو هيتبقى رقم 7. هوصل المربعين مع بعض، 7 بالطول و7 بالعرض، هيديني شكل زائد في النص. ده شكل النمط، لازم تفهميه بالتدريج، ما ينفعش تبصي عليه كده وتقولي انا عرفت النمط شكله ايه. مش هتفهمي حاجة، لازم تاخديه بالخطوات اللي انا شرحتها في الاول. لما تحبي تحددي عدد المربعات اللي هتشتغلي عليها الغرزة، ابدأي من رقم 11 او 13 او 15 او 17. اشتغلي في حدود الارقام ديت، ما تزوديش عنها ولا تقللي عنها. هقولك على طريقة سهلة وتركية تستعمليها في تقسيم أي بلاستيك بتستعمليه. برسم الأول مستطيل وهبدأ أقول أرقام افتراضية، مش دي الأرقام اللي أنا هتكلم عليها في الشنطة. بعد ما رسمت المستطيل أحدد الرقم 1 2 3 4 وأحط العلامة، وأجي من الناحية التانية أعد 1 2 3 4 وأحط علامة. من نفس العلامة اللي أنا حددت منها هبدأ بيها 1، العلامة دي 2 3 4 وأحط العلامة. من الناحية التانية أعد من عند العلامة 1 2 3 4 وأحط العلامة. أجي الناحية التانية أعد من عند العلامة 1 2 3 4 وأحط العلامة، ومن الناحية التانية أعد 1 2 3 4 وأحط العلامة. لاحظي إن أنا بحدد من اتجاهين، مرة في الاتجاه اليمين وبعدين الشمال، بعد كده من الشمال وثم اليمين، وهكذا. بمشي في اتجاهين عكس بعض، مش بقسم في اتجاه واحد، لان المشكلة الشائعة اللي بتحصل لما بتقسمي في اتجاه واحد ان بيتبقى معاكي صف واحد من المربعات مش عارفة توديه فين. دلوقتي انا اتبقى معايا في النص، مثلا هفترض رقم افتراضي اتبقى معايا 6 مربعات او 5 او 3 ايا يكن. الخط اللي في النص ده انا هعمل عليه غرز مختلفة. طيب التقسيمة دي مناسبة لإيه؟ التقسيمة دي مناسبة لو هتعملي غرز مربعات أو حتى غرز مائلة ومحتارة في صف زيادة عندك مش عارفة توديه فين، اعملي التقسيمة دي. المربع اللي هيتبقى معاكي زيادة أو المربعات اللي هتتبقى زيادة في النص اعمليها غرز مختلفة، غرز مائلة، غرز مائلة مستطيلة أو أي شكل من الغرز. ومهم قوي إنك تكوني عارفة فين نص البلاستيك بالظبط من بداية الشغل. ده بيساعدني كمان في الجوانب، لما أجي اعمل غرز الجوانب الاقي نفسي وصلت للنص، خلاص بقفل الغرز ومن الناحية التانية بقفلها، بتدي شكل جميل جدا.
وأحيانا ممكن تعملي تقسيمة ما تحتاجيش تعملي غرز فواصل في النص. مقاس الشبكة اللي هستعملها النهاردة في الموديل هو مقاس 50 سنتيمتر، ده الطول، وعرض الشنطة عامة هيكون 27 سنتيمتر، وطرف الشنطة الجزء اللي هيقفل هيكون 25 سنتيمتر. عرض الشنطة بالجوانب 53 سنتيمتر، وده أكبر شبك بلاستيك موجود في السوق حاليا. لو فاكرين اتكلمت عنه قبل كده وقلت ان انا هشرحه معاكم. خط المستطيل بحدده منين؟ بحدده من الجنب وبنزل بخط لغاية لما اوصل لطرف البلاستيك. وصلت لطرف البلاستيك هحدد هنا او هسيب 3 مربعات، 1 2 3، وابدأ ارسم خط عرض للمستطيل. شايفين الجزء ده هنا هيقفل عنده المستطيل. هاجي من الناحية التانية اكرر نفس الخطوة، ارسم خط المستطيل من الجوانب من الجزء ده. شايفين من اول هنا انا عايزة مربعات هتكمل معايا على طول الشنطة، فحدد من هنا خط المستطيل واكمل بيه لغاية طرف البلاستيك. بعد ما وصلت لتالت صف عندي هبدأ ان انا اقفل المستطيل وارسم خط العرض للمستطيل. ده هنا زاوية المستطيل اللي هتقفل عندها الغرز. انا كنت دخلت خطين في بعض وده بالغلط، بس يعني صلحته تاني وكملت نفس الخط. من الناحية التانية هسيب المستطيل مفتوح، مش هقفله دلوقتي، بكمل بس هنا لغاية فوق خطين المستطيل، والمستطيل دوت هيكون ناقص ضلع مش بحدده دلوقتي. حددت العلامات وابدأ اعد: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. هقف هنا عند العلامة. من الناحية التانية 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. من أول العلامة الحمراء أعد 7 مربعات: 1 2 3 4 5 6 7. من الناحية التانية من عند العلامة اللي لونها لبني 1 2 3 4 5 6 7. قلت بقى في النص نعد كده مع بعض من أول العلامة: 1 2 3 4 5 6. ده كده نص البلاستيك بالظبط، 6 مربعات أو 6 فراغات. نبدأ بقى عندي في النص هعمل غرزة مائلة على شكل مستطيل. الغرزة ديت خدي بالك ببدأ من أول صف العلامة، بس هطلع فوق الخط اللي أنا حددته بمربع واحد بس، وأبدأ أعمل غرز مائلة. الغرز المائلة دي هتديني شكل مستطيل. أبدأ أشتغل أسحب الخيط من مربعين وبعدين 3 مربعات، وبعدين أسحب الخيط بين 4 مربعات، كلها طبعا مربعات مائلة، وبكمل لغاية لما أوصل للعلامة اللي لونها لبني. هرتفع 5 مربعات: 1 2 3 4 5. عند 5 هبدأ أقفل المستطيل وأدخل طرف الخيط وأسحبه من الفراغ اللي فيه العلامة، الفراغ اللي فيه صف العلامة. شايفين هيقفل بقى الغرز المائلة عند الصف ده، الصف اللي فيه العلامة. أبدأ أقفل المستطيل، والمستطيل دوت بالنسبة لي هو غرزة فاصلة بتفصل جوانب الشنطة من الناحيتين، وهو بيكون في نص البلاستيك بالظبط بالطول. ده شكل الغرزة الفاصلة اللي هتفصل بين المربعات. طيب خدي بالك بقى ان هي هنا بادئة عند العلامة وانتهت عند العلامة، عند صف العلامة طبعا، وانتهت عند صف العلامة من الناحية التانية. كنت حددت هنا 7 مربعات، هحدد من فوق برضو 7 مربعات. هعد هنا 1 2 3 4 5 6 7 واقفل، وحدد هنا علامة.
مش هحتاج بعد كده ان انا احط علامات بالطول، بس هي بالنسبة لي بتبقى يعني خطوة كده توضيحية لما اشتغل الغرز. عملت غرز الهرم الرباعي على 17 مربع حسب ما انا قسمتها، وانا اتكلمت قبل كده وقلت لك اختاري رقم فردي 13 او 15 او 17 وهكذا. وعملت غرز في النص فواصل. هبدأ دلوقتي بقى عند الفراغ دوت او في الجزء دوت هعمل غرز مائلة. الغرز المائلة هتكون من الناحيتين على نفس عدد المربعات اللي أنا حددته في العلامات. بسحب الخيط على مربعين وبعدين 3 وبعدين 4 لغاية لما بوصل للعلامة بتاعتي أو بوصل لغرزة المربع الكبيرة وبقفل السطر. وصلت لنهاية السطر، ولو تفتكري قلتلك في البداية لازم تكوني بتقدري تحددي طرف الخيط علشان البلاستيك ما يتقطعش. زي ما احنا شايفين دلوقتي دخلت الخيط في مربع داخل فيه خيطين من غرزة الهرم، فدخلت يعني 3 خيوط دخلوا في مربع واحد. بكمل الغرز المائلة لغاية لما اوصل لقاعدة الشنطة. بالنسبة للغرز اللي أنا عملتها في النص، غرز الفواصل، كل مستطيل من الغرز بيكون عكس اتجاه المستطيل اللي قبليه زي ما احنا هنشوف دلوقتي. انا برتفع 5 مربعات، واحد من اول هنا شايفة من النص، 2 3 4 5، واقفل المستطيل عند السطر ده.
أبدأ دلوقتي أركب الحلقة المعدنية في جوانب البلاستيك، بحدد لها مكان وبسحب الخيط والفه حوالين الحلقة المعدن. طرف الخيط بمسكه بإيدي من الناحية التانية وبيدخل بين الغرز زي ما احنا شايفين دلوقتي. ده طرف الخيط بيدخل جوه الغرز وبسحب الخيط. بكرر ربط الحلقة المعدنية حسب الحلقة المتوفرة معاكي. ممكن في حلقة بتكون عريضة بتحتاج عدد أكبر من الغرز، وفي حلقة بتكون صغيرة، فده بيكون حسب المتوفر معاكي. هبدأ أعمل غرز مائلة جوه شكل مستطيل. ببعد عن الزوايا، يعني وأنا بشتغل الغرز المائلة بكون بعيدة عن الزوايا وبعيدة عن المربعات اللي هي غير مستوية. فبعمل دلوقتي غرز مائلة على شكل مستطيل. ما حبيتش ارسم ده بالقلم علشان اللون الاسود هيلون الخيط معايا وهيخلي شكله مش حلو، فده هيوضح وانا بشتغل. هتلاحظوا ان انا بشتغل في غرز على شكل مستطيل، هي غرز مائلة يعني جوه مستطيل. لما وصلت الغرز الربط هكمل الغرز المائلة عندي وهتنتهي جوه غرز الربط. المربع اللي دخل فيه غرزة الربط بدخل فيه طرف الخيط مرة تانية بحذر واسحب الخيط. بكمل الغرز المائلة وزي ما احنا شايفين ان انا بدخلها هنا جوه غرز الربط من الناحية التانية، وده برضو علشان يقفل البلاستيك. لاحظي بقى هنا ان انا بشتغل في الصف ده وعملت شكل مستطيل او حددت شكل مستطيل بشتغل جواه الغرز، وبكمل الغرز المائلة حوالين الحلقة المعدن بحيث ان هي بتنتهي عند الحلقة المعدنية لما بتكون قريبة منها.
انتهيت من عمل الغرز حوالين الحلقة المعدنية. هبدأ أكمل الغرز بشكل طبيعي وأعملها غرز مائلة جوه مستطيل، وبكمل الغرز ديت لغاية نهاية الصف. كده أنا وصلت للغرز اللي أنا عملتها في النص، غرز الفواصل أو الغرز المستطيلة. بقفل عندها صف الغرز المائلة بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. بدخل طرف الخيط في نهاية مربعات الغرز الموجودة في المنتصف، وبسحب الخيط وبفرده. أبدأ أعمل غرز مائلة عند الزوايا، زوايا الجوانب. في البداية قلت لك ابعدي عنها وحددي مستطيل تعملي جواه غرز مائلة. دلوقتي جاء وقت ان انا اعمل غرز مائلة في زوايا البلاستيك. بدخل طرف الخيط من نهاية الغرز الاولى وبعمل صفوف او صف من الغرز المائلة. لو في مربع كبير موجود في الاطراف بدخل فيه الخيط مرتين علشان ما يكونش فيه فراغ واضح من البلاستيك. لو لقيت فيه فراغ بين المربعات ممكن بزود خيط زيادة، زي دلوقتي لاحظت ان فيه فراغ كده واضح فزودت خيط كمان. لازم يكون طرف الخيط رفيع وبتقدري تدخليه في المربعات من غير ما تقطعي البلاستيك. كده انتهيت من الجزء ده. هدور على مربع او فراغ اقدر ادخل فيه طرف الخيط ويكون فيه عندي مساحة كافية. وبعد ما ادخل طرف الخيط ابدأ اعمل غرز مائلة عكس اتجاه الغرز اللي عملتها في الاول. اعمل غرز في الاتجاه ده واكمل لنهاية الصف.
لما اوصل للجزء ده تحديدا بسيب اول مربع في زاوية المستطيل اللي انا عملته باللون الفضي، وادخل على المربع اللي بعديه واعمل غرز مائلة في اطراف البلاستيك. بحاول ازود الميل على قد ما اقدر، علشان كل ما كان الميل زيادة كل ما كان البلاستيك مش باين. في ناس بتعمل الخيط مستقيم، بتعمل غرز مستقيمة، وده بيكون طبعا شكله مش حلو والبلاستيك بيكون باين. فكل ما زاد ميل الخيط كل ما اختفى البلاستيك ما بين الخيوط. ولو الميل زاد اكتر من اللازم بيعمل تزاحم في الخيوط، فنحاول ان احنا نظبط الميل ان هو يكون في الوسط، يعني لا يكون هو في فراغ ولا يكون مزدحم. ودايما بفرد الخيط. بكمل الغرز المائلة لغاية نهاية الصف، وبحدد لها شكل بتمشي عليه، او بحدد لها اتجاه بتكمل فيه. الاتجاه ده بيكون هو قاعدة الشنطة. بكمل فيه الغرز المائلة لغاية لما اوصل للنص. وصلت للغرز الموجودة في نص الشنطة بالطول، أبدأ أقفل عندها غرز المائلة.
بالشكل اللي احنا شايفينه دوت، لغاية لما يقفل خالص الصف ويكون مش باين اي جزء من البلاستيك. بكرر نفس الخطوات من الناحية التانية، نلاحظ ان هم عكس اتجاه بعض، الاتجاه ده عكس الاتجاه التاني. طيب الجزء دوت بيكون عدد المربعات فيه مساوي للغرز المائلة، يعني هنا كان فيه 7 مربعات، الجزء اللي هو ما بين المربعات بيكون 7، 1 2 3 4 5 6 7، وهنا برضو كان 7. لو فاكرين من البداية واحنا بنقسم الغرز، الغرز اللي هي المائلة باللون الفضي كانت معمولة على 7 مربعات، والعلامات زي ما انتوا شايفين دي الصفوف اللي بتشترك فيها الغرز مع بعضها. مش لازم تبدأي المربعات من تالت صف، ممكن تحركي المربعات فوق شوية وتغيري ترتيب المربعات زي ما انت عايزة. انا عملتها قريبة من العلامات علشان تكون واضحة في شرح الفيديو، فدي حاجة ممكن تغيريها. وطبعا علشان انا عملتها كده هيكون في عيب هيظهر، بس العيب ده ليه حل بسيط وسهل. هبدأ دلوقتي اعمل غرز مائلة ما بين الغرز المربعة او غرز الهرم. هبدأ ادخل طرف الخيط من تاني مربع، شايفين طرف الخيط رفيع ازاي شبه الإبرة، وبدخله في نهاية الغرز الكبيرة، وبعمل غرز مائلة ما بين الغرز المربعة أو ما بين غرز الأهرامات. هنا بقى تركزي قوي وانتي بتدخلي طرف الخيط، لان هنا في اوريدي في 3 خيوط جوه المربع، فده الخط الرابع، فتخلي بالك تكوني حذرة جدا علشان ما تقطعيش البلاستيك.
أبدأ دلوقتي أعمل غرز مائلة في جوانب البلاستيك. خدي بالك بحدد الميل من أول هنا، نعد 1 2 3 وبسحب الخيط وبعد 1 2 3 4. عند المربع رقم 4 بسحب الخيط. سحبت الخيط برجع أعمل غرزة بعدها على طول في المربع اللي بعدها. طرف الخيط بثبته بإيدي من الناحية التانية، مش عايزاه قصير، أنا عايزاه طويل شوية. فبدخل طرف الخيط في المربع اللي بعديه وأسحب الخيط وأكمل غرز مائلة على نفس الاتجاه. مهم جدا في الجزء ده إنك تكوني عارفة ميل الخيط وتكوني محدداه من الأول. وبكمل الغرز المائلة لنهاية الصف، وبخلي بالي كويس جدا في المربع زي ده مثلا بدخل طرف الخيط بحذر علشان ما يقطعش البلاستيك. هنا برضو انا بكمل في هنا مربع داخل فيه 3 خيوط، فببدأ ان انا ادور على مدخل لطرف الخيط بحيث ان انا ما اقطعش البلاستيك، ولازم يكون طرف الخيط رفيع يقدر ان هو يدخل في المربعات اللي داخل فيها اكتر من خيط. وبكمل الغرز المائلة لنهاية الصف. وصلت للمنحنى في اسفل البلاستيك. هتعامل مع كل مربع كبير موجود في الزوايا على انه هو مربعين، بدخل فيه الخيط مرتين. كل ما دخلتي خيط واحد هتلاقي ان في مسافة ما بين الخيوط والبلاستيك باين، فبدخل الخيط مرتين في المربعات الكبيرة الموجودة في المنحنيات، وبكمل الغرز لغاية نهاية الصف.
من أول هنا بدخل طرف الخيط في المربع اللي فيه زاوية الغرزة الكبيرة، وابدأ اعمل غرز مائلة على اطراف البلاستيك. علشان اعمل غرزة مائلة بسيب مربع واحد وادخل في المربع اللي بعديه وبكمل الغرز المائلة. ومن الناحية التانية بعمل نفس الخطوات كده. خلاص مش محتاجة العلامات، ببدأ افك العلامات واكمل غرز مائلة من ناحيتين بيكونوا عكس اتجاه بعض زي ما هنشوف بعد كده. من الناحية التانية من الشنطة، ده الجزء اللي هو هيكون من جوه الشنطة، بعمل غرز مائلة على شكل مستطيل، لان هنا عندي مسافة كبيرة او مساحة كبيرة ما كانش ينفع فيها اعمل غرز الهرم مرة تانية، مش كافية. فعملت صف من الغرز المائلة على شكل مستطيل، والمسافة ما بين الصف دوت وما بين غرزة الهرم الموجودة دلوقتي هي 7 مربعات، لان 7 مربعات دي المسافة اللي انا حددتها من البداية. هينتهي الصف هنا، هتنتهي الغرز المائلة عند السطر دوت، وابدأ اقفل صف الغرز المائلة. اخر غرزة موجودة معايا في الغرز الفواصل الموجودة في النص هو العدد ده. انا كنت بطلع برتفع 5 مربعات مع كل واحدة، اتبقى معايا حوالي 6 مربعات. فهكمل الغرز على الاعداد المتاحة عندي، ايا يكن. لو كان اقل من كده كنت كملت الغرز المائلة على المربعات المتاحة، فهكمل عليها الغرز او اقفل عندها الغرز بالشكل دوت. اتكون عندي شكل مربع من الغرز المائلة. عند الأطراف هنا البلاستيك، في المساحة ديت هعمل فيها غرز مائلة برضو.
بسحب الخيط على مربعين وبعدين 3 وبعدين 4 وهكذا لغاية لما بقفل السطر، وهي برضو هتكون على شكل مستطيل. ألاحظ في الجزء ده إن العدد المربعات هنا أقل من 7، لأن ده حسب ما أنا حددت مكان الغرز المربعات الكبيرة، فده اللي اتبقى معايا من مربعات. فالعدد ده لازم يكون مساوي للعدد ده، مساوي من الناحية التانية لنفس العدد، يعني المسافة دي لازم تكون قد المسافة ديت، ومن الناحية التانية تكون قدها. أما باقي المسافات فاحنا قلنا قبل كده إن هي هتكون 7. نرجع تاني لطرف البلاستيك، عملت غرز مائلة. هاجي هنا في النص هعمل مكان بتتقابل فيه الغرز في النص بالظبط. ده بالنسبة لي بيكون علامة مهمة جدا وانا بعمل القفل، بدل ما اقعد اقيس واشوف النص فين. انا كده عرفت نص الشبكة فين بالظبط، فبقدر ان انا احط القفل بسهولة. الجزء ده طبعا مش هيبان لان هو هيدخل تحت القفل، فبدخل فيه اطراف الخيوط بالشكل اللي احنا شايفينه دوت دلوقتي. مجرد كده علامة اعرف منها فين منتصف الشبكة. بعد كده بلف الخيط حوالين الأطراف البلاستيك أو حوالين المربعات الموجودة في أطراف البلاستيك، بحيث إن أنا أغطي البلاستيك تماما. والخطوة دي بعملها مع كل جزء بلاستيك بيكون موجود في أطراف الشنطة. ألاحظ هنا إن في انعواج في طرف البلاستيك، ومن الناحية التانية مفيش انعواج، البلاستيك مستقيم مش معوج. السبب هو قرب الغرز الكبيرة المربعة، غرزة الهرم، من الأطراف، فده بيسبب انعواج في البلاستيك. لما بيكون بعيد عن طرف البلاستيك ما بيحصلش. طب ده حله ايه؟ حل المشكلة ديت سهل جدا، هو تركيب قفل مسطرة. قفل المسطرة بيعدل البلاستيك وبيخلي الانعواج دوت مش ظاهر. وممكن من البداية
لو ما عندكيش قفل مسطرة انك انتي تحددي المربعات تكون بعيدة عن اطراف البلاستيك، فمش هتحصل المشكلة ديت. هنا بقفل صف الغرز الموجودة في طرف البلاستيك باللون الفضي، وبرضو من الناحية التانية هقفل صف الغرز اللي هي لونها اسود في جوانب الشنطة، هقفلها على الفراغات المتاحة عندي بغرز مائلة. بعد ما انتهيت بقص كل اطراف الخيط الموجودة في ظهر الشنطة وبثبتها وبلزقها. هنا لاحظت ان في الخيط ريح مني شوية او واسع شوية، فبس المفروض ان انا استعمل ابرة ما استعملش المقص، فسحبت الخيط وعدلته، وده يعني علشان ما يعملش شكل مش حلو في الخيط. ده بيكون شكل الخيط. ابدأ بقى اقص الاطراف كلها والزقها واثبتها. اراجع كويس جدا قبل تركيب البطانة ان كل الخيوط لزقت كويس متثبتة كويس. اطراف الخيوط ناعمة، مفيش طرف خشن، مفيش طرف بيشوك. كل اطراف الخيوط لازقة بشكل محكم، مفيش احتمال ان خيط يتفك. دي حاجات براجع عليها كويس جدا واكتر من مرة، علشان بعد ما اربط الشنطة مش هينفع افكها تاني بسبب عيب زي دوت. فبرجع بكمل الغرز المائلة وبقفلها، بقفل نهاية كل صف، وكل الفراغات بقفلها بغرز مائلة، ولازم تكون بالشكل دوت. وتلاحظوا ان انا في كل ناحية بعملها عكس اتجاه، يعني انا في الصف ده عملته عكس اتجاه الصف اللي هو اللي قبليه، اللي هو باللون الفضي. لاحظوا ان هنا اتجاهات الخيوط عكس بعضها، ده بيدي شكل اجمل والطف.
فبكمل الغرز المائلة لغاية النهاية. أبدأ أعمل هنا غرز مائلة جوه مستطيل. عرض المستطيل ده أو ارتفاع المستطيل هنا 6 مربعات، حسب ما اتبقى معايا من غرز أو من مربعات لما عملت غرز الهرم. فاتبقى معايا هنا 6، ومن الناحية التانية كان 6 مربعات برضو. كل دوت قريب من قاعدة الشنطة، وبكمل الغرز المائلة. طبعا التقسيمة ديت ممكن تختلف معاكي او ممكن تغيريها، مش لازم تكون زي اللي انا بعملها بالظبط. ملحوظة مهمة: لما بغطي أطراف البلاستيك بالخيط عند المنحنيات، كل مربع كبير بتعامل معاه إن هو مربعين 2، وبلف الخيط مرتين جوه كل مربع كبير علشان أغطي البلاستيك تماما وما يبانش منه أي حاجة. المربع ده، شايفين المربع الكبير ده، بدخل فيه الخيط مرتين، ولما بوصل لمربع واحد بدخل الخيط مرة واحدة بس، ومن الناحية التانية نفس الحكاية. قبل ما اركب البطانة بتأكد ان كل اطراف الخيط ناعمة، مفيش اي حاجة خشنة، مفيش اي حاجة بتشوك.
طالما كده كويس خلاص، اكيد كل الغرز مظبوطة. ابدأ اجهز البطانة وافردها وارسم العلامات واحددها علشان اقص البطانة. لما بحدد العلامات للقص البطانة، خلي بالي ان انا بسيب حوالي 2 سنتي او 3 مسافة علشان اقص وعلشان اتني اطراف القماش وانا بخيط، يكون عندي مسافة او مساحة اتحرك فيها واعرف اتني اطراف القماش. بستعمل خيط ملابس لخياطة البطانة وإبرة. ببدأ أتني أطراف قماش البطانة. ببدأ من الجوانب، وبفضل إن أنا أبدأ من هنا من الجنب ده وبعدين من الجنب التاني علشان أكون حددت مكان البطانة في مكانها الصحيح حسب العلامات اللي أنا حددتها. فبتني أطراف القماش وبكمل خياطة زي ما احنا شايفين دلوقتي. لما حددت العلامات كنت سايبة مسافة من هنا. المسافة دي لما بوصل لها وانا بخيط بقص جزء صغير جدا. بحاول ان انا اكون حريصة وما قصش ازيد من كده. بقص على قد ما انا عايزة اتني القماش. يعني انا بتني وبخيط، حسيت ان انا عايزة اقص تاني بقص حاجة صغيرة قوي، مش بقص كتير علشان ما بوظش البطانة وما قصش ازيد من اللازم. فبمشي بالترتيب، كل ما بخيط احس ان انا محتاجة ان انا اقص جزء تاني فبزود القص بتاع الجوانب. تقصي على قد ما انتي محتاجة، واحدة واحدة، احسن ما تقصي مرة واحدة البطانة وبعدين تلاحظي ان القص ده ما كانش مظبوط، لان الجزء ده بالذات فيه منحنيات، وده يعني اهم جزء في خياطة البطانة. الباقي كله بيكون سهل، مفهوش اي حاجة، بتمشي على خطوط مستقيمة. فدايما انا بحب اشرح الجزء ده، وضحته اكتر من مرة. فخلي بالك وانتي بتركبي البطانة من المنحنيات.
بكمل الخياطة بشكل عادي، ونفس اللي عملته هنا هكرره من الناحية التانية. بعد ما خلصت البطانة أبدأ أربط أجزاء الشنطة. في بس ملحوظة مهمة وأنا بربط الشنطة، أنا محتاجة 5 خيوط. الجزء ده ليه خيط لوحده، وطرف الخيط بيدخل من هنا ما بين غرز الربط، ومن الناحية التانية بيدخل ما بين غرز الربط، وده خيط بيمشي في الاتجاه ده وخيط بيمشي في الاتجاه ده. طيب يبقى الربطة دي خدي بالك هنا ماشية في الربط لغاية فين؟ لغاية هنا. ده خيط بادئ من هنا ومنتهي هنا، وسبت طرف الخيط هدخله في غرز الربط زي ما هنشوف دلوقتي. بس الخيط اللي على طرف الشنطة طرفه دخل جوه ما بين الغرز، ومن الناحية التانية طرف الخيط ده دخل ما بين الغرز. يبقى الخيط ده خيط منفصل لوحده، تمام، علشان اقفل كل اطراف البلاستيك. يبقى خدي بالك ان ده ماشي في الاتجاه دوت، وابدأي بخيط يعني اربطي بخيط طوله حوالي كده يعني 70 سنتيمتر او متر الا ربع علشان ما يقصرش معاكي. ابدأ الربط من اول هنا، من اول مربع موجود في الزوايا. بسحب الخيط، طرف الخيط بثبته من الناحية التانية وبدخله ما بين غرز الربط، طرف الخيط ده، وبعدين بدخل طرف الخيط في المربع المقابل ليه وبسحب الخيط، وبعدين بدخله مرة تانية في نفس المربع اللي بدأت فيه. ليه في نفس المربع؟ لأن المربعات الموجودة في المنحنيات مربعات كبيرة بتعامل معاها على إن هي مربعين اتنين. شايفة هنا كل مربع هنا موجود في المنحنى مربعات كبيرة. المنحنى التاني أو جنب الشنطة المربعات فيه صغيرة، فبدخل فيه الخيط مرة واحدة بس. يبقى هنا دخلت الخيط في الجزء اليمين مرتين، وفي الجزء الشمال ودخلت الخيط مرة واحدة بس لأن المربعات صغيرة. وخلي بالي وانا بربط ان طرف الخيط من جوه بيدخل ما بين الغرز. بكرر نفس الخطوة. معايا هنا مربع كبير، بسحب منه الخيط بدخله في المربع المقابل ليه واسحب الخيط، طرف الخيط من جوه بيدخل ما بين الغرز، وارجع ادخل طرف الخيط مرة تانية في نفس المربع لانه مربع كبير. لو بتدخلي الخيط في مربع كبير مرة واحدة البلاستيك بيظهر وبيكون باين، وبتلاحظي ان في فراغات واضحة. الطريقة ديت بتغطي البلاستيك تماما. لو انت محددة طرف الخيط طويل شوية تقدري تقفلي بالشكل ده، ان انت تمسكي اطراف البلاستيك مع بعض من بره وتسحبي تدخلي طرف الخيط زي الابرة بالشكل ده. لو مش عارفة تعملي كده امسكي كل مربع دخلي فيه الخيط لوحده، ما تدخلهمش مع بعض. عايزة اوضح لك هنا ان الخيط شايفة دخل هنا مرتين في كل مربع كبير، دخل هنا مرتين والمربع هنا مرتين، من الناحية التانية مرة واحدة بس. شايفة ملاحظة الفرق؟ يعني إلى حد ما بيغطي البلاستيك تماما. طبعا عشان انا مقربة في البلاستيك يعني شوية باين حاجات بسيطة، بس الطريقة ديت بتغطي البلاستيك.
انتهيت من المربعات الكبيرة الموجودة في المنحنيات. أبدأ أدخل خيط واحد في كل مربع من الناحيتين، لأن هنا المربعات صغيرة مش محتاجة أدخل الخيط مرتين. وصلت لجوانب الشنطة أو طرف الجوانب. عندي طرف خيط اتكلمت عنه قبل كده كان متبقي معايا. خلي بالي هنا هدخل طرف الخيط ده ما بين الغرز. طرف الخيط اللي متبقي معايا هدخله ما بين الغرز واكمل الربط. خلصت الربط. أبدأ ألف الخيط على أطراف البلاستيك أو على حواف البلاستيك وغطيها تماما.
كده وصلت للزوايا. دايما الجزء ده من البطانة مش بخيطه، بسيبه وابدأ اقص اطراف الخيط، بقصرها اكتر من كده كمان علشان ادخلها تحت البطانة والزقها، وبعدين ابدأ اخيط. انا هنا هضطر افك البطانة كمان عشان اعرف الزق طرف الخيط. هقص البطانة جزء كمان علشان اسيب مسافة لتثبيت طرف الخيط. بعد كده ارجع اخيط البطانة مرة تانية. ومن الناحية التانية نفس الخطوات. الشنطة دي استهلكت معايا قد ايه من الخيط؟ استهلكت معايا حوالي 300 جرام لان مقاس الشبك كبير. لو معاكي مقاس وسط هتحتاجي بكرة واحدة بس 250 جرام. هركب قفل المسطرة وبدخله في النص بالظبط، واضغط عليه بالشكل ده. قفل المسطرة بيصلح الانعواج الموجود في البلاستيك الموجود في النص دلوقتي، بسبب ان المربعات قريبة من الاطراف، غرز المربعات. لو مش متوفر عندك قفل المسطرة، اعملي غرز المربعات بعيدة عن الأطراف البلاستيك زي ما اتكلمت عنها قبل كده علشان ما يحصلش أي نواج. والقفل المسطرة بيكون معاه 3 مسامير بيتربطوا من جوه. باخد كل مسمار وبربطه من الناحية التانية. اربطي المسمار لغاية لما يجيب آخره. أقصى ما عندك اربطي المسمار لجوه. أبدأ أركب الجزء التاني من القفل وأحدد مكانه في الجزء التاني من الشنطة. أحاول أظبط
قفلة الشنطة، خليها تقفل كويس في النص بالظبط. بعد كده بدخل الجزء التاني من القفل. الأطراف المعدن مش بقفلها دلوقتي، بسيبها بعد كده، بستنى لما أكون اتأكدت تماما إن الشنطة بتقفل مظبوط، مفيش أي انعواج أو في أي غلط في التركيب. يعني دلوقتي مش قافلة الأطراف المعدن من جوه الشنطة، سايباها. بعد ما بتأكد إن أنا قفلت صح، بروح بقى أجيب البنزة أو بقفلها بإيدي تحت البطانة، بتني الأطراف المعدن تحت البطانة. ركبت السلسلة المعدن، وكده أكون انتهيت من عمل الشنطة. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. اكتبوا لي في التعليقات آرائكم وأسئلتكم وإيه المشاكل اللي حصلت معاكم وانتوا بتشتغلوا، برحب جدا بأسئلتكم. وما تنسوش تتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله. وما تنسوش تتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله.